السلام عليكم. القصة تبدأ في فترة التسعينات في المغرب، وتحديدا في مدينة وزان، مع بنت جميلة اسمها فاطمة. بعد حصولها على شهادة البكالوريا قررت السفر من وزان إلى الرباط العاصمة المغربية لتدرس الصيدلة. وبعد وصولها للسنة الأخيرة في دراستها قررت البحث عن عمل لكي تنفق على نفسها، وبالفعل وجدت عملا مؤقتا وبدأت حياتها تتحسن تدريجيا، واستمرت في روتينها اليومي. في يوم 25 أكتوبر من سنة 2004، اليوم الذي غير مسار حياتها، في ذلك اليوم كانت تسير بالقرب من المحطة في حي يعقوب المنصور في مدينة الرباط، وأثناء سيرها وقفت بجانبها سيارة سوداء، لكن فاطمة استمرت في مشيها بشكل طبيعي. الغريب أنها لاحظت أن السيارة ظلت تسير بالقرب منها، ولاحظت أيضا أن سائق السيارة شاب صغير يرتدي نظارة سوداء. وفجأة وفي لمح البصر خرج رجلين وهجما عليها بسرعة وأدخلاها في السيارة. حاولت فاطمة الصراخ والاستنجاد بالناس، لكن ما من مجيب. كانت تقاوم وتصرخ، فضربها أحدهم على رأسها لتسكت. فكرت فاطمة أنها تتكلم معهم بهدوء، وفعلا تكلمت وقالت لهم أنها طالبة جامعية، وتوسلت إليهم كثيرا لكن بدون جدوى. وهنا أدركت أنها لا تستطيع الهرب منهم. قررت التركيز في الطريق لكي تتذكره جيدا، فلاحظت أنهم تجاوزوا المدار الحضري لمدينة تمارة، وبعدها اتجهوا ناحية منطقة سيدي يحيى زعير. وهنا قرر أحد الشبان إغلاق عيونها بمنديل لكي لا تتذكر الطريق. فقررت فاطمة أنها تحسب المسافة التي قطعتها السيارة من بعد منطقة سيدي يحيى من خلال نبضات قلبها، وفعلا وصلت في العد لغاية 562 نبضة. وفجأة وقفوا وسمعت صوت باب حديدي يفتح. وقفت السيارة ونزلت فاطمة مع 3 شبان، لكنها أحست أن في المنزل أكثر من 3. نزع المنديل من عيونها وتم تهديدها بالقتل إن لم تنفذ رغباتهم، وتم اغتصابها والتناوب عليها. وعند الانتهاء نادوا على صديقهم الخامس، وأصبحت فاطمة مغتصبة من طرف 5 شباب. استمر اغتصابها لمدة 3 أيام متتالية، فقرروا في اليوم الرابع التخلص منها. أغمضوا عيونها بالمنديل للمرة الثانية وأركبوها السيارة، ووصلوا لغاية مدينة تمارة، وفي أحد شوارعها فتحوا الباب ورموها في الشارع. قررت أن تبلغ الشرطة وتأخذ حقها بالقانون، وفعلا أبلغت عن ال5 الذين اغتصبوها، لكن رد فعل الشرطي كان صادما، فقد أعلمها بضرورة تحديد عنوان المكان الذي تم فيه الاغتصاب، أو تقول اسم أحد الشبان الذين اغتصبوها لتسهيل عملية البحث. استغربت فاطمة من هذا الأمر وأحست بالإهانة، خاصة بعدما طلب الشرطي هذه المعلومات. غادرت فاطمة مركز الشرطة وقررت الانتقام من الشباب، وبعدها تنتحر وهي مرتاحة الضمير. في يوم 29 أكتوبر من نفس السنة لبست فاطمة لبس مختلف تماما، وبعدها تحركت في نفس الطريق متجهة للبيت الذي تم احتجازها واغتصابها، لغاية ما وصلت للمكان الذي توقفت فيه العصابة وأغمضوا عيونها، وهو نفس الطريق الذي مرت منه سيارتهم، وبدأت تحسب 562 نفس عدد نبضات قلبها
الذي عدتهم وقت الاختطاف. وفجأة لقيت فاطمة نفسها قريبة من بيت له أبواب حديدية، وعرفت أنه هو نفس البيت الذي اغتصبت فيه. ساعتها أحست بإحساس غريب ما بين الخوف وما بين الغضب، لحد ما استجمعت قوتها فقررت أنها تسأل الناس عن أصحاب البيت. فقال لها أحد المزارعين أن أصحاب المنزل لا يأتون إلى البيت إلا أيام الإجازات، لكن فاطمة كانت تحتاج معرفة اسم صاحب البيت لغاية ما لاحظت صندوق عداد الكهرباء، والذي يبقى مكتوب تحته رقم تسلسلي خاص بكل بيت، وأكيد هو مسجل باسم صاحبه. فرحت فاطمة ونقلت الرقم ورجعت بسرعة للبيت. انتظرت موظف شركة الكهرباء آخر الشهر وقدمت له الرقم التسلسلي، وقالت له أن صاحب الرقم هذا شاب تقدم لخطبتها وهي لا تعرف عنه أي شيء، وتتمنى أنه يساعدها لمعرفة معلومات أكثر عنه، خاصة وأنها وحيدة في هذه المدينة وبعيدة عن أهلها. وافق موظف الكهرباء، وبعد يومين رجع باسم صاحب البيت بالكامل ومحل سكنه الأساسي. وأخيرا عرفت اسم رئيس العصابة الذي اختطفها واغتصبها ودمر حياتها وأحلامها، فقررت أن تبدأ بالشاب صاحب السيارة، وعزمت على عدم ترك أي دليل أو أثر يدل على هويتها غير الرقم 5، وهو رقم العصابة بالنسبة لها. تنكرت في لبس رجل عجوز متسول يلبس جلباب قديم، وهو يبحث في صندوق القمامة الموجود بالقرب من بيت زعيم العصابة والذي أخذته من موظف الكهرباء. استمرت فاطمة في مراقبة المكان حتى ظهر أمامها صاحب النظارة وسائق السيارة، ورجعت إلى بيتها لترسم خطتها. في يوم 2 نوفمبر لبست فاطمة لبسها العادي وذهبت لبيت مراد، والذي كان مكتوب على بابه عائلة ابن عثمان، ودقت على الباب لكن حارس المنزل فتحه. سألها عن اسمها فردت أنها خطيبة مراد وتريد مقابلته. وفجأة فتح مراد الباب واستغرب من تواجدها، فهددته أنها ستفضحه أمام والده وعائلته، لكنه توسل إليها خوفا من والده، فاضطر مراد أن يركب معها في سيارته ويبعدها عن المكان. لكن فاطمة بدأت تمثل أنها معجبة به وتريد أن تقضي معه بعض الوقت، وطلبت منه شراء بعض المشروبات الكحولية لسهرتهم. وهنا اطمأن مراد أن فاطمة فعلا معجبة به. دخل الاثنين البيت، بدأت في تحضير المشروب ومراد يتقرب منها شيئا فشيئا، وفجأة أخرجت من حقيبتها بخاخ ورشته في وجهه، وقبل أن يستفيق خدرت فسحبته إلى الغرفة التي اغتصبها فيها، وبعدها ربطته بحبل كان في حقيبتها وانتظرته حتى يستفيق. بدأ مراد يترجى فاطمة لكي تتركه، وأقسم لها أنه مستعد للزواج منها وإصلاح غلطته، لكنها لم تتأثر بكلامه وبدأت تسأله عن أسماء أصحابه وعناوينهم، وسجلت كل شيء. وقبل مغادرتها المكان قطعت له وريد من الأوردة وكتبت بدم مراد على الحائط رقم 1/5، وبدأ العد التنازلي لأفراد العصابة. قفلت فاطمة باب الغرفة وخرجت من المنطقة وهي تعرف أنه سيموت بعد حوالي ربع ساعة حسب ما درسته في كلية الصيدلة، ورجعت لغرفتها في الرباط وهي سعيدة، وبدأت ترسم الخطوة الثانية. كان الهدف الثاني هو شاب اسمه عصام السويدي، هو نفسه الشخص الذي ضربها على رأسها. ذهبت فاطمة لعنوان عصام واستمرت في مراقبته 3 أيام
لاحظت أنه شاب مغرور بسبب قوته العضلية وبنيته الضخمة. وبعد 3 أيام عرفت فاطمة المكان الذي يجلس فيه، وهو مقهى في شارع علال بن عبد الله. ولاحظت كذلك أنه دائما يطلب شاي أخضر بالنعناع، وقررت أنها تتقمص دور بائعة متجولة، وحطت كمية كبيرة من المكياج على وجهها كي تخفي ملامحها. ودخلت فاطمة إلى المقهى وهي تعرض على الزبائن معجون أسنان جديد. في هذا الوقت كان عصام يطلب شاي أخضر بالنعناع كعادته. وأول ما لاحظت النادل وهو يضع الإبريق على الطاولة، اقتربت فاطمة ومثلت أنها تبيع معجون أسنان. وفي هذه اللحظة وضعت مادة في الكأس، وبعدها دخلت فاطمة الحمام. كانت تعرف أن هذه المادة لا طعم ولا رائحة لها. خرجت ثم جلست بعيدا تشاهد عصام وهو يتلوى من الألم حتى توفي أمام عينيها. ثم دخلت فاطمة إلى حمام المقهى مرة ثانية وكتبت على المرآة 2 من 5. أما هدفها المقبل كان سمير الفاطمي. قررت الاتصال به وقالت له أنها صديقة مراد وتريد مقابلته في غابة الهرهوري، فوافق سمير على طلبها بدون استفسار. وفي يوم 7 نوفمبر ذهبت فاطمة إلى المكان المتفق عليه قبل الميعاد بنصف ساعة، وتأكدت أنه المكان المناسب لتنفيذ خطتها. فجأة ظهر سمير بسيارته على الطريق، فخرجت له فاطمة تلوح بيديها. وقف سمير ولم يتعرف عليها بسبب المكياج الزائد وتغيير ملامحها. طلبت منه أن يوقف السيارة لكي تنزل تقضي حاجتها، وذهبت للمكان الذي توجد به أدوات الانتقام، وبعدها رجعت للسيارة. فتحت الباب ورشت في وجهه مخدر، ثم رمت عليه برميل بنزين وأشعلت النار. وبعد 2 شهر قررت الانتقام من الشاب الرابع، واسمه خالد المعتوق. خالد كان شاب غني يصرف أمواله على البنات والسهر، وأثناء تواجده في إحدى الحانات قررت أن تجلس معه في نفس الطاولة وتمثل أنها تشرب معه الخمر. وبعد مدة طلبت منه قضاء سهرتهم في غابة المعمورة بعيدا عن الناس، فوافق خالد وهو في قمة سعادته. جلست بالقرب منه بمحاذاة شجرة ضخمة، وبعدها قربت فاطمة منه وكأنها تريد أن تقبله، فرشت على وجهه المخدر وغاب خالد عن الوعي. وبعدها بدأت في تنفيذ خطتها، وربطت حبل طويل على رقبته وحبل تاني حول يديه، وربطت باقي الحبل المتعلق في رقبة خالد على الشجرة، وبعدها أشعلت النار في السيارة. هنا استطاعت الشرطة الوصول لسر مقتل ال4 وعرفوا من هو الخامس، وقررت الشرطة حمايته ومراقبة سكنه. ومرت مدة طويلة، اكتشفت فاطمة أن الشاب من كثرة خوفه من الموت صار مجنون. في يوم 31 مايو سنة 2005، يعني بعد مرور 7 شهور من الحادثة، وصلت رسالة لعميد الشرطة عبد الرحيم بوار من مطار الدار البيضاء تقول فيها: أنا هي البنت المغتصبة، نفذت في أفراد العصابة حكم عليهم بالإعدام لأنهم أعدموا أحلامي وحرموني من الرجوع لعائلتي وقريتي، لكن رغم المحنة أنهيت دراستي، وفي هذا الوقت الذي ستصل فيه رسالتي سأكون قد غادرت المكان، ولكن سيظل في بطني جنين لا أعرف من هو أبوه.